مرحبا، معكم معاذ من فيلاكس. اليوم حنتعلم سوا كيف فينا نعمل auto tracking لل PTZ camera. طبعا بده يكون عندنا موصول للفيلاكس keyboard موصولة مع ال PTZ camera. اول شيء بنعمل ال command 95 بعدين com، هي بتاخذنا على ال main menu مثل ما لنا شايفين هون على الشاشة. بعدين بنروح على ال dome setting 1، بعدين بنحط على ال keyboard في عندنا زر اسمه iris open، هيك هون، هذا مثل enter. بعدين بنروح على ال motion كمان بنحط iris open، بعدين بنختار ال park action، بعدين كمان بنحط iris open، بعدين بنختار من هون مثل ما لنا شايفين بنختار home in، هو هذا بيكون يعملنا auto tracking. فينا طبعا auto scan، انتم بتنقوا ال feature اللي بدكم اياه. home in track هذا بيعمل auto tracking لازم كمان. بعدين بنعمل iris open، نختار هالميزه، بعدين بننزل لتحت ونعمل exit. طبعا مثل ما لنا شايفين هلا هي الكاميرا. You don't make a home at your home? No. What? ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا. لا تنسوا متابعة المزيد من الفيديو على اليوتيوب channel، زورونا على الموقع www.velux.net.